السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم في قناة حنان للمعلومات العامة. الصومال حكمها عدة سلطنات في فترات متعاقبة، وذلك لما يزيد عن 1000 عام، وكانت هذه سلطنات ومماليك صومالية. نستطيع أن نقسم هذه السلطنات حسب جغرافية الصومال إلى 3 أقسام: سلطنات شمالية وهي التي حكمت شمال الصومال مطلة على خليج عدن والبحر الأحمر، سلطنات شرقية وهي التي حكمت شرق الصومال وكانت مطلة على بحر العرب، وسلطنات جنوبية وهي التي حكمت وسط وجنوب الصومال على المحيط الهندي. مقدشو تقع في جنوب الصومال جغرافيا، وهي كانت تتبع طيلة هذه الفترات تحت الحكم السلطنات الجنوبية والتي حكمت مقدشو وما حولها. ونستطيع القول بأن السلطنات الصومالية جميعها هي سلالات ذاتية الحكم. سلطنة مقدشو هي سلطنة صومالية من القرون الوسطى، وكانت تتمركز في جنوب الصومال، وعاصمتها مقدشو. صعدت كواحدة من القوى البارزة في القرن الأفريقي. السلطان فخر الدين المقدشي هو مؤسس سلطنة مقدشو، وأول سلطان للسلطنة، ومؤسس السلالة الحاكمة فيما بعد. هذه السلطنة كانت معروفة أيضا لدى حكام أوروبا من ملوك وأمراء، وكانوا يطلقون عليها The Kingdom of Magdazzo، أي مملكة ماغدازو، إشارة إلى مقدشو. كلمة سلطنة هي ذات طابع عربي إسلامي للحكم، واختصت به الدول الإسلامية، ولقد استعمل لأول مرة لدى حكام السلاجقة والعثمانيين والعمانيين. وكلمة سلطان هو في الأصل مشتق من السلطة والنفوذ والقوة. العصور الوسطى هي تاريخ خاص بأوروبا، وهي فترة امتدت بين القرن الخامس إلى القرن الخامس عشر الميلادي. وفي هذه الفترة اتسمت أوروبا بالرجعية في وقتها، ولذلك هي تسمى أيضا بعصور الظلام. كانت سلطنة مقدشو أقدم الممالك الإسلامية التي تأسست في القرن الأفريقي في وقت مبكر جدا، حيث عاصرت الدولة العباسية والدولة الأموية في الأندلس، ونشأت حتى قبل وجود الدولة الفاطمية ودولة المماليك والسلاجقة، وحتى قبل ظهور الدولة العثمانية أواخر القرن الثالث عشر الميلادي. بنى السلطان فخر الدين مسجدا مميزا في مقدشو، وذلك قبل تأسيس دولته، وسميت باسمه مسجد فخر الدين، وتعتبر من أقدم مساجد المدينة، وسابع أقدم مسجد على صعيد أفريقيا. والمسجد مبني بالكامل من الرخام الهندي والمرجان، ويتميز عن باقي مساجد مقدشو بقبتين، إحداهما مخروطية الشكل وأخرى مستديرة، وتقع في منطقة حمر، وهي أقدم أحياء مدينة مقدشو. ويمتد عمر هذا المسجد لأكثر من 10 قرون، وهو موجود إلى الآن. حكمت السلطنة وسط وجنوب الصومال، وبلغت ذروتها وعصرها الذهبي في القرن الثاني عشر الميلادي. كانوا يستخدمون التقويم الهجري والتقويم اليوناني. حافظ سلاطين سلطنة مقدشو طيلة فترة حكمهم على شبكة تجارية واسعة، وسيطرة على تجارة الذهب الإقليمية في المحيط الهندي وطريق الحرير الشهير، خاصة على طول السواحل الصومالية الجنوبية. الساحل الصومالي كان يعرف لدى العرب باسم ساحل البربر أو بلاد البربر، وذلك في القرون الوسطى. ويشير المؤرخون بأن البربر هم أسلاف الصوماليين الحاليين. تميز عصور سلاطين مقدشو أن كان لديهم تطور لافت في الهندسة المعمارية، حيث تميزوا بإدخال مادة الرخام والمرجان في البناء، وكانوا يبنون مداخل بيوتهم وقصورهم من الأحجار المرجانية بنقوش جميلة. وهذا الإرث المعماري واضح إلى الآن في مقدشو وما حولها.
في القرن الثاني عشر الميلادي زار ياقوت الحموي مقدشو إبان حكم سلطنة مقدشو، وذكر بأنها أغنى وأقوى مدينة في المنطقة، ووصفها كمركز إسلامي على المحيط الهندي. وخلال أسفار ابن سعيد المغربي الأندلسي، وهو جغرافي عربي ومؤرخ وشاعر من الأندلس، زار مقدشو وأبدى إعجابه بالمدينة، ووصفها بأنها المركز الإسلامي الرائد في المنطقة. اتسمت السلطنة أيضا بقلة الحروب في زمانهم، وذلك بسبب اعتمادهم أسلوب الدبلوماسية المنفتحة مع جيرانهم، وبسبب خوف الدول المعتدية من قوة جيشهم وحسن تسليحهم، وهذا ساهم بشكل كبير في استتاب الأمن في سواحل شرق أفريقيا وصولا إلى داخل أفريقيا إلى منطقة البحيرات العظمى، مما دعا إلى دخول العديد من سكان تلك المناطق إلى الإسلام، وذلك من حسن تعامل السلطنة وقتها وتسامحهم مع الثقافات والأقليات الأخرى. دولة قوية معناها اقتصاد قوي. كيف استطاعت سلطنة مقدشو أن تكون سلطنة ثرية جدا؟ من أهم الثورات الاقتصادية لسلطنة مقدشو هي سك عملاتها المعدنية في بداية القرن الثالث عشر الميلادي، وهي عملة مقدشان، وهذه كانت أول عملة صومالية تظهر في القرون الوسطى، ولقد اعتمدوا نمط العملات للدولة الفاطمية والسلطنة العثمانية. يعرف العديد من سلاطين سلطنة مقدشو من عملة مقدشان، والتي نقش عليها العديد من أسمائهم، ولقد كشفت مجموعة خاصة من العملات والتي تم العثور عليها في مقدشو وغيرها عن 23 سلطانا على الأقل. تم العثور على عملات مقدشان القديمة في أماكن بعيدة في العالم مثل الصين، سريلانكا، جزر الفلبين، إيطاليا، البندقية قديما. وعلى صعيد عالمنا العربي تم العثور على العديد من القطع من عملة مقدشان في الإمارات العربية تحمل اسم السلطان الصومالي علي بن يوسف، وكذلك في العراق أثناء التنقيب عام 1971 وجدت نقود نحاسية تحمل اسم سلطان مقدشو. وتم العثور أيضا على عملات برونزية بالقرب من مدينة صلالة في سلطنة عمان. وإبان الاستعمار الإيطالي اكتشف الإيطالي إيميركو سيرولي، وكان سفير ودبلوماسي وكاتب أيضا في جنوب الصومال، عن عملات معدنية من سلاطين العصور الوسطى لسلطنة مقدشو، وتم إيداعها في جامعة روما. وعمر هذه العملة، عملة مقدشان، يبلغ أكثر من 800 سنة. فيما بعد استطاعت الحفريات الأثرية استعادة العديد من العملات المعدنية القديمة في كل من الصين وسريلانكا وفيتنام. وطبعا دوام الحال من المحال، سقطت سلطنة مقدشو بعد حكم دام لمدة 400 سنة، أي 4 عقود، في أواخر القرن الثالث عشر الميلادي، على يد سلطنة آتشوران أو الإمبراطورية آتشوران العظيمة. وبذلك تنتهي هنا أكثر أقدم وأهم حقبة تاريخية في تاريخ الصومال. تابعونا في الحلقة القادمة. إلى اللقاء.